بصح انا إيه، الواحد فقير وكذا نخدم. لا لا، انا كيما انت. لا لا، كي شفتك فرحت. الله يسلمك، انا ثاني ما عنديش وداير عملية والله واحد ما يعطيني. شنو نقول لك، انا نصبح راني نلاقي انا ممكن عندي نطي لك انا شحفه تاع السيد وكاع. ها حط لنا تعيش شوية انا، حط لنا شوية انا. لا لا، الشعب تاع السيد والشعب نديها يبدي كيف نحط لك. ايه، حط لنا اخويا. لا الله لا، يحفظك، انا ما نقدر. شو لك، شو لك الشعب. روح روح الجريان. روح روح يعطي لك. اصبر اصبر، الله يحفظكم. والله تعيش. ما كنت صلاة لا مولاك بها ما تخلينيش ما وقعش نقول لك. اخويا اخويا، تعيش. جاك ما عندناش ما صلى الانبياء. لا لا، جمهور خلاص هاو كيف باغي نقول لك دوك. إيه. وتدي وحدكم تاكلوا وحدكم. تعيش، اعطيني يا اخويا، اعطيني القهوة اخويا. والله ما كنت دايها. علاه ما نديهاش؟ والله ما كنت دايها. وعلى ولادي ما ياكلوش، ياكلوا غير ولادكم. جاب لي ربي وقيله ما تفهمش العربية. ندي هذه انا. يا انا نديها باش نروح. بديها انا البس خاف ربي. ها والله يحفظك اخويا. يا بديها انا البسها، انا البسها، انا البس مصباح تاع ربي. يا رجلي يا اخويا، رجلي، الله يحفظك اخويا. يا ودي والله ما قدر ما تفهمش العربية وقيله. تاكل وحدك؟ يا ودي كيف ناكل وحدي انا؟ ها سلعين بيا. عليه الصلاة والسلام. يا عندي بزاف ملايين باش انا البس خاف ربي. ها انا يا خويا اول مرة جيت لهنا يا خويا انتم. ها سلعين بيا، ها ما تخلينيش، ها سلعين. ها رجلي رجلي. يا ودي والله. ها يا ودي، ها شوف نوري لك رأيي انا تنخلع، والله نوري لك رأيي والله تنخلع. نقسموها بالنص، نقسموها بالنص. ها خاف ربي. هاني خايف، نخاف. خلاص روح لك. انا والله لقيت هذه وحده تجيني خفيفة. لا لا لا. تعيش تعيش. يا ودي والله نبكي لك. يا ودي والله ما كنت. نبكي. يا ودي وراسك ما كنت. انا مالك، اطلق. ديها درع. والله ما كديها. نديها درع. يا ودي والله ما بكيت لك وما حبيتش. يا ودي والله ما ديها، صلعين بيا قلت لك والله. انا رايح بها، اطلق. يا ودي والله ما كديها. اطلق. يا ودي والله ما كديها. يطلق يطلق. يا ودي خاف ربي. اطلق. نقول لك الشيخ، نقول لك شوف ما تخلينيش نغشك. واش دير؟ ما تخلينيش نغشك. ما تخلينيش نغشك قلت لك. خليني نهضر معاك، ما تخلينيش نغشك. تغش انت؟ ايه والله غير نغشك، راني نقول لك والله. انت راجل انت. ايه والله غير ما تخلينيش نغشك قلت لك. والله يحفظك. هاي نعرف بليس. ما تخلينيش نغشك. صلي النبي. عليه الصلاة والسلام. روح لقيت كمامي. لا وخاف. انت راك راجل على بالك. لا لا حاشا لله، انا ماشي لا لا انا والله ماني خم منك، حاشا لله انا لا قدام العباد. لا لا حاشا مشتيك. لا لا حاشا. عود بابا انت والله. لا لا حاشا لله. يحفظك. لا لا فهمني. يدورك. لا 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 والله والله نهضر معاك. والله نشتيك والله حاشا. تشبه لي انت على بالك. والله نشبه بعضنا، ما نشبه لبابا. لا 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 انا بابا اسمه صالح. لا لا اسمح لي اسمح لي. بغيت تسقسي. صدقني والله غير مصباح ولا نقرب على بالي والله غير على بالي ورانا متاثرين. صح على بالي على بالي. كي قلت لي نغشك تخلعتني على بالي، قلت لي نغشك وحنا انت حقا في رمضان وقرب رمضان جينا نديرو كاميرا مخفية على البطاطا. هاي طوموبيل الهيكا وهاي طوموبيل. ما تحشم فيا والله العظيم غير غاضني السيد. ومن بعد تقلقت انا في ديك اللحظة تقلقت، ومن بعد السيد قبل هذا حول ولا قوة الا بالله. ما بغيتش انا ما بغيتش باش انا من الصباح راني هنايا وليداتي قارعوا. صحة فطوركم بارك الله فيكم اللي زرتونا هنايا في ولاية عين الدفله. أيوة. بارك الله فيكم. ما تزعفوش علينا الله يحفظكم. هيا الصحة وان شاء الله ان شاء الله. السلام عليكم. شحال كيتحسب في الحوت؟ 51 كاين اللي 150 واللي 120. طاير طاير. شاء Congelé. لا frais. يا تكذبوا على الناس اخويا، ديروا ال congelé وتجيو تبيعوا هنايا frais وتكذبوا على الناس. اللي يعرف الحوت هو ها؟ اللي يعرف يشري. ايه ما تكذبوش على الناس، لازم الانسان يحلل دراهمه. قال voilà congelé، كاين اللي تجي تشري عليه par exemple مع الصباح يقول لك والله غير هذا وين دخل، بصح كي تجي تقلب عليها تلقاها سمانه، وراكم كاع ديروها. وراك رايح وراك رايح. ها؟ سلام. نحوس على cordonnier. سلام. هذه بشحال؟ 150 150. ها؟ 150 150 كيلو. ايوا ذهب هذا. خلينا نخدم خويا. ها؟ خلينا نخدم. بصح راكم تغليو. والله غير راكم تغليو اخويا، تصيدها بعد تجبدها من البحر تحسبها 150. انا صيدتها. ها؟ واش هنا مول المحل مازال هنا provisoire، اليوم انا رايح. انا هاكا خدمنا les chambres froides، خلينا نخدموا خويا، خلينا مع الناس. باغي تهبلنا ثانو. والله ما سمعت. يا خلينا نهضروا مع الناس. هضر. روح صوالحك، روح صوالحك. والله ما سمعتك. روح صوالحك ولا يا خلينا نهضروا مع الناس. يا هضر. تهضروش؟ هادي روح لصوالحك يا خويا، دوكا كيما نهضروا معاك. روح لصوالحك معليش روح. يعطيني ندي معايا شوية الحوت. روح لصوالحك. هذا كروفات؟ كروفات. واش بلاصة هذه؟ عمرها غبار وما. ايه دير normalement ما تخرجوش لبرا، ديروه لداخل. فوت عليكم les contrôles ولا غير ال procès. بيعوا في الغبرة. انا دابا رجل اصبر. اروح اروح لصوالحك، كان نبقاو غير نهضروا معاك حنايا. روح لصوالحك يا دي، روح لصوالحك. سيك برك شكون هذا؟ يا دي روح لصوالحك. رجل هي عطينا شوية. يا دي روح لصوالحك. ما تقلقنيش. قلقك روح لصوالحك. انا ندي زوج حوتات والله. روح لصوالحك الرحمة على والديك، روح لصوالحك. ها روح لصوالحك. كبير. واش راك تسمع؟ راه كبير اخونا، راه كبير. انا كان راه كبير. روح لصوالحك انا برا. عطيني ندير الراس هذاك، الراس هذاك عجبني، دير به la soupe. شكون هذا؟ ما عندناش تحوس شكون. او صح شكون؟ ها روح لصوالحك الرحمة على والديك، روح لصوالحك. شكون اللي جا؟ ها روح لصوالحك. ها ما تقلقنيش، انا ندي زوج حوتات ونروح. عطيني sachet الله يحفظك. الله يحفظك. تعيش. اني سخفت عليه. يا روس انا ماشي. يعني الريقه شبيك؟ دوك نحرش عليك الكلب، قسما بالله نحرش عليك الكلب. الكلب؟ والله الا حرشتو عليك. وين راهو؟ روح وحده. مش معاكم؟ لا روح. لا انا نقول لك راكم شاهدين عليه. رجلي خويا. يعني نهضر معاك. روح روح يا روح. روح هاريك روح. يا ودي موش رخصنا، ما تعرفش ما تفهمش روح. خلصها لك. كي جا ما عندناش على زوج ارواح هديها. ندي هذوك باش نروح. والله ما كديها وتموت. او والله وتموت. انت مسمار اخويا. نهايتك انت شنو نهايتك. روح الرحمة على والديك، الرحمة على والديك. نضرب دقيقة. ها نضرب دقيقة. ها كيفاه؟ يا دي روح هذوك هذوك ما روح. ايه والله غير ضربنا، قسما بالله غير ضربنا، قسما بالله غير ضربنا. روح اروح نهضر لك في ودنك هضره وخلاص والله. اروح. اسمع، شوف الطوموبيل هذه درنا لك واحد الكاميرا لهيك، وهذه الطوموبيل درنا لك واحد الكاميرا لهيك. لا لا اسمح لنا. صبحت اليوم ال contrôle اروحوا منا. صبحنا على les contrôles ولا هذا غير دخلوا les contrôles. كنت نحرش عليه كلب على بالك، والله غير كنت نحرش عليه كلب. حلفت ثلاث خضرات الثلاثة كنت راح نخرجوا. مزية ربي سترك على بالك، والله غير يكملك. وميرسي، شكرا قناة البلاد هذه وبالصحه فطوركم ورمضان مبارك ان شاء الله، وكل عام والجزائر بخير ان شاء الله. ندي حوته ندي. ربي يحفظك خويا.